بسم الله الرحمن الرحيم. برحب فيكم من جديد. بإذن الله في هذا الفيديو راح نشتغل على موضوع الفورين مع الماتريكس أو الفوريج. طيب هلا الفوريج فيها شوف أحكي لك، هي ريد أونلي لوب مثل ما تعرفنا في الفيديوز الخاص في الفورين، ولما طبقنا على موضوع الأري في الفورين. اللي ما شاهد الفيديو يا ريت يرجع يشوفه حتى عشان يفهم إيش معنى ريد أونلي لوب. على العموم هلا شوف احكي لك، اذا انا قررت انه امسك هذا الحكي واعمل منه كوبي، اوكي. هلا اذا انا باجي لهون على هاي الماتريكس ما بدي اطبع فعليا، انا بدي احكي لها ضرب ويساوي 2، اوكي. فقط انا بدي كل عنصر اضربه باثنين، يعني هذا العنصر واحد راح يصير قيمته 2، هذا راح يصير قيمته 4، هذا 6 والى اخره، اوكي. وبس اخلص راح ارجع انا اطبع هاي اللوب من جديد. هذا مش محتاجه، نعمل سيف، نعمل ران، راح نلاحظ انه القيم راح تطلع عندي ولكن مضروبه. اول عنصر كان 1 صار 2، اللي بعديه 2 صار 4، اللي بعديه 3 صار 6 والى اخره. اخر قيمه 18. ليش؟ لانه اخر قيمه عندي هون 9، ف9 في 2 اعطتني 18. على العموم هذا مش موضوع هذا الفيديو، ولكن هون بدي افرجيك انه انت لما تستخدم الفور لوب الاعتياديه والطريقه الاعتياديه اللي شفناها بالفيديو السابق، انت بامكانك تطبع قيم هاي الماتريكس، بامكانك تعدل على قيم الماتريكس، بامكانك تسند قيم الماتريكس لشيء اخر. ممكن عندك مصفوفه ثانيه تيجي تحكي له على سبيل المثال اسمها ماتريكس 2، ماتريكس 2 مثلا، اوف على سبيل المثال اوف اي وجي. بهي الطريقة راح تضمن انه القيم اللي موجودة في الماتريكس هاي تنتقل للماتريكس هاي. طبعا ليش ايرور؟ لانه احنا مش عارفين شيء اسمه ماتريكس 2، انا كتبتها جاست اكزامبل. هلا هون انت بامكانك تعدل على قيم المصفوفة اللي عم تشتغل عليها. هذا في موضوع الفور لوب الاعتيادية. طيب خلينا نروح نشوف الفورين. الفورين حكينا في هذا الشكل. فشوف الماتريكس، هذا اسم الماتريكس الموجودة عندي. طبعا هاي الفور شفناها نحن قبل هالمرة في موضوع الاري العادية. هلا حكينا هون في عندي ماتريكس. هلا اللي حضروا معنا موضوع الفور العادية او سوري الاري العادية او السنجل دايمنشن اري شاف هذا الاكزامبل، وكنا هون نحط اسم الاري وهون نحط متغير، اوكي. ليش؟ لانه الفور ان بكل مره راح تجيب عنصر من عناصر هاي المصفوفه وتخزنه في هذا المتغير. طيب ليش؟ لانه الاري العاديه هي عباره عن مجموعه من المتغيرات، ولكن عندي هون ماتريكس عباره عن ايه؟ عباره عن مجموعه من المصفوفات، اوكي. فكل مره راح ترجع لي مصفوفه، فبامكاننا هذا نسميه اري، اوكي. فلاحظ الماتريكس كل مره راح ترجع لي اري، اوكي. الماتريكس كل مره راح ترجع لي اري. فجوا الفور هاي انا بامكاني اعمل فور ثانيه من الاري هاي. خليني اعمل ايتم. فشوف هلا كل لفه ايش اللي راح يصير؟ كل مره الماتريكس راح تعطيني اري، فانا باخذ الاري هاي وبحطها هون وبعمل لوب. كل مره باخذ ايتم من هاي الاري وباجي بطبع هذا الايتم. خلينا نشوف هيك نفس طريقه الاكزامبل الماضي. خلينا نيجي ونطبع الايتم، سيف، نعمل ران. اوبس نسينا نحط اند لاين هون، بس فاضي حتى يعطيني كل صف لحال. اوكي. ام سوري، اوكي. طيب بنلاحظ هون اعطاني كل ايتم او ام سوري كل رو لحال، كل صف لحال. ليه؟ لانه شوف الفور الاولى بتجيب لك array من هاي الماتريكس، بتنزل لهون، وصلت لهون الاري اللي اجتني من الماتريكس بمسكها انا بحطها في هاي اللوب، وكل مره باخذ منها ايتم بنزل بشتغل على الايتم هون. بس اخلص بطلع من هاي الفور لوب، بكون خلصت موضوع الاري هاي، برجع لفوق برد باخذ اري ثانيه من الماتريكس بحطها في هذا المتغير، برد برجع بعمل لوب على الاري الجديده اللي وصلتني من داخل هذا الماتريكس. وهيك نحن بنتعامل مع الفورين في موضوع الماتريكس، او بنستخدم الفورين في موضوع الماتريكس بشكل عام. ان شاء الله تكون الصورة واضحة. يعطيكم العافية والسلام عليكم.